بالعلن الحكومة ومصرف لبنان عم بيتخانقوا على سعر الصرف. بالحقيقة الصراع الأساسي بيناتهم هو على أرقام خسائر الدولة يلي مراهنة عليه الحكومة. ليش الأرقام مهمة؟ لأنه إذا الخسائر كبيرة القطاع المصرفي بده يدفع قسم منها. المصارف وأصحابهم النواب ما بدهم هالعبء، فعم يتلاعبوا بالحسابات ليطرحوا أرقام جديدة بتشكك بأرقام خطة الحكومة وبتطير لها حلولها، علماً أنه تحديد حجم الخسائر بدقة شرط أساسي للمفاوضات مع صندوق النقد يلي اشترط الاتفاق على فرد رقم وإلا بيقوم عن طاولة المفاوضات وبياخد معه الدعم يلي مراهنة عليه الحكومة. ليش رفضت المصارف خطة الحكومة وأرقامها؟ حددت خطة الحكومة الخسائر ب 241 ألف مليار ليرة، واعتبرت أنه مش منطق تصرف المال العام لتنقذ قطاع مصرفي مفلس بسبب القرارات الاستثمارية تبع أصحابه، وأصلاً ولا صندوق النقد ولا أي جهة داعمة تانية كانوا رح يرضوا بهالحل. بحسب الخطة لازم يتحمل أصحاب المصارف جزء من خسائر المصارف ويخسروا هن أسهم بمصارفهم. هالطرح أكيد ما عجبهم، خصوصا أنه معتبرين خسائرهم من تدين الدولة ولازم الدولة هي تتحمل الخسائر عنهم. مين تولى الانقلاب على الخطة؟ لجنة تقصي الحقائق، هي لجنة متفرعة من لجنة المال والموازنة بمجلس النواب برئاسة إبراهيم كنعان، وهي أصلاً لجنة برلمانية مفروض تشتغل على مناقشة مشاريع قوانين أو تعمل رقابة على عمل الحكومة، بس تبنت هي مهمة إعادة النظر بالخسائر وتوحيد الأرقام بين الحكومة والمصارف يلي هي بالأساس مش شغلتها ولازم تكون شغلة الحكومة. ولكن اللجنة نالت دعم الرؤساء الثلاثة، وبس بلش شغلها بين ولاء لمين بين مقاربات الخطة بتقييم الخسائر ومقاربات مصرف لبنان والمصارف. تبنت اللجنة مقاربات مصرف لبنان والمصارف، والتناقضات هون كتيرة. رئيس الحكومة حسان دياب يلي حكومته حطت الخطة دعم اللجنة يلي ما دعمت الخطة. رئيس اللجنة إبراهيم كنعان نايب مع التيار الوطني الحر، بس دعمه لأرقام المصارف بنائد رئيس التيار جبران باسيل يلي تهجم على إخفاء الخسائر وإسقاط مسار التفاوض مع الصندوق. يعني يا كنعان فاتح حسابه يا التيار عم بيضحك على الناس. شو هي الأرقام؟ نزلت اللجنة الخسائر الإجمالية يلي بتحكي عنها خطة الحكومة 126 ألف مليار، يعني اعتبرت أنهم مش موجودين وبالتالي مش ضروري يتحمل حدا خسارتهم ولا المصارف ولا الدولة. نزلوا خسائر مصرف لبنان وحده 60 ألف مليار ليرة ضربة واحدة. مصرف لبنان خسران مصاري لأنه مدين الدولة وهي ما قدرت توفي ديون، بس بدل ما يزيد سلامة هالقيمة على مجموع الخسائر اعتبرها معوضة من قيمة العملة المطبوعة يلي بعد ما توزعت ومن قيمة ذهب مصرف لبنان بأمريكا. والمشكلة هون أنه مصرف لبنان دين الدولة بالدولار مش بالليرة، وقد ما كب ليرة بالسوق خسائر الدولار رح تضل موجودة وذهب لبنان مش مرشح للبيع. كمان نزلوا من خسائر المصارف للقطاع الخاص 30 ألف مليار ليرة. المصارف مدين القطاع الخاص يلي جزء كبير منه كمان ما سدد ديوناته. جدد البيت والسيارة مع القروض السكنية. طيرت اللجنة هالمبالغ لأنه اعتبرت أنه في ممتلكات مرهونة مقابل هالديون وبالتالي قيمتهم محفوظة. كمان هالشي مش واقعي لأنه قانونياً ما فيها البنوك تشلح الناس بيوتها المرهونة لتسكر خسارة. وخصمت 35 ألف مليار ليرة من خسائر المصارف يلي محسوبة على دين الدولة بالليرة، وهيك هديت المطلب الأساسي للمصارف للتفاوض على فوائد السندات مش على قيمتها. وعلى هالمنوال كملت اللجنة لنزلت الخسائر المقدرة بشكل كبير ووصلت للرقم الجديد. شو بيعني هالشي؟ صندوق النقد ما رح تمشي معه هيك خطة لأنه ما بتعترف بالخسائر كلها وما بتضمن أنه الدولة رح تردله ديونه، يعني في خطر يطير ملف التفاوض معه. صندوق النقد أكيد بخوف الناس لأسباب كتيرة، التقشف والخصخصة والضرايب وغيرها، بس مش هيدا الشيء اللي زاعج المصارف ومصرف لبنان أصلاً مش محمسين على مشروع مع الصندوق لأنه رح يحملهم جزء من كلفة الانهيار وبدهم يتخلصوا منه. بس شو البديل عن المصارف؟ البديل بلش، والمصارف عم بيرتبوا ميزانياتهم على حساب العالم، تدويب ودايع الناس شوي شوي. عندك وديعة بالدولار تاخديها على اللبناني ب 3000 ليرة، والمصارف بيرتاحوا من جزء من التزاماتهم للمودعين بالدولار. مصرف لبنان بيطبع ليرات والمودع بيسحب دولاراته على اللبناني وبيخسر على فرق سعر الصرف. فعلياً الناس نعمل لها هيركوت وعم بيدفعوها كمان الكلفة الأكبر بتدهور سعر الصرف. النظام المصرفي عم بيخفف التزاماته بالدولار ويرتاح أكتر كل ما يقطع الوقت، والوقت عم بيقطع بتصريحات ولقاءات وتوترات، والكل عم بيهاجم بعضه وبيهاجم رياض سلامة على الهوا، بس الكل بيدعم شغل لجنة تقصي الحقائق بالمجلس، وهي عاطية الحاكم ورقة بيضة يكتب عليها الرقم يلي بده إياه.
كفى